صباح الخير عليكم البنات. اليوم جيت باش نجاوبكم على بعض الأسئلة اللي جاوني في ال live من خلال البث المباشر. جاوني أسئلة كتابية محيتهم من بعد، بصح حبيت نجاوب على الأسئلة، فبقاو معنا في هذا الفيديو. حبيت نجاوب على بعض الأسئلة اللي جاوني من خلال البث المباشر وأيضا في فيديوهاتي السابقة. كاين اللي سقساوني قالوا لي est-ce que نتيا مغربية، وكاين اللي سقساوني قالوا لي est-ce que نتيا من وجده ولا بركان. كاين بزاف اللي يحسبوني مغربية ومن وجده، وكاين اللي قالوا لي بلي عندك اللهجة المغربية. نقدر نقول لكم بلي انا كانوا عندي صحاباتي كل وحده وين راحت، كانوا عندي صحاباتي مغربيات، وحده من بركان، وحده ثان من منين يا ربي، منين يا ربي، منين. كنت نعرف وحده من كازابلانكا، كنت نعرف وحده، نعرف قريت معها في la formation، وحده من وحده جارتي فاس، وكاينه وحده صحاباتي زوج، كاين وحده من بركان، وكاينه وحده منين يا ربي، منين، من الريف، انا من الريف، شلحيه. Voilà donc oui، هضره تاع الوجداويين كيما تاع الجزائريين، ما يقولوش بحال، يقولوا كيف كيف. حنا نقولوا كيف كيف، الوجداويين يقولوا كيف كيف. و c'est vrai اللهجة نتاعهم متقربه بزاف les Algériens، parce que نهاري كي كانت صاحبتي كنت نحسبها، ما نقدرش نحسبها اللهجة نتاعها، نحسبها جزائرية tellement تهضر معايا on dirait جزائرية. Donc oui c'est vrai que الوجداويين كيما الجزائريين اللهجة تاعهم. وتان تحياتي كامل المغربيات، ونقول باللي انا جزائرية الاصل نتاعي، عن اب وام وجد وجده، donc في الدم algérienne 100%. Voilà. ولكن صحاباتي كانوا بزاف مغربيات. Voilà je sais pas، نتفاهم بزاف مع المغربيات، يحبوني je sais pas، ما عند ربي، وانا ما عندي حتى مشكل، انا ثاني نبغي المغربيات وصحاباتي وخياتي. Donc مع المغربيات 10، و مع المغربيات bien sûr 10 وملاخر وملح، و y a pas de souci. وما تان كيما حنا on est pareil، donc مسلمين حنا كيف كيف يعني. Voilà donc لبست، روح شرب قهوة حليبك، روح شرب حليبك، وراح حليبك هواك، روح ريح، جيب كرسي وارواح، جيب كرسي وارواح، جيب كرسي وارواح، جيبوه وجيبوا لهنا، دوروا منا، دوروا منا، واشرب حليبك وليدي. انا مع الصباح هاك وليدي، اشرب اشرب، قلت لك بالشوكولا d'accord. وثان باش نجاوب على داك السؤال نتاع كيفاش جيتي لفرنسا، انا زايدة هنايا عندي كواغط خلقه فرنسية، يعني je suis née française، les papiers تاوعي، donc عندي nationalité française زايدة بيها. Donc la nationalité française زايدة بيها، زايدة في مونت لا جولي في فرنسا. وحنا normalement كبرنا هنايا، بابا اللي دانا نعيشو في البلاد، donc عشنا في البلاد، ومن بعد ديسيدينا كي عرفنا روحنا بلي عندنا les papiers وجينا نعيشو في فرنسا. كيفاش تأقلمت؟ كيفاش تأقلمت؟ توالفي normal، بالسيف عليك توالفي. كاين اللي جاو 6 شهور وتأقلموا normal، وانا اللي عندي 21 ans هنايا ولا اكثر، كيفاش تأقلمت؟ كاين 6 شهور صاي، كاين اللي 15 يوم تتأقلم. Donc توالفي عادي normal. ودوكا ماشي غير تأقلمت، يعني والفت بزاف فرنسا، donc والفت نعيش في البلاد هذا، لاخاطش صاي كواغطي كلش، la résidence كلش هنا، donc كواغطي هنا، كلش هنا، ولادي هنا، حياتي هنا، donc بازيت على فرنسا. ولكن on sait jamais، تبقى بلادك هي كيفاش يقولوا العش اللي العش الحقيقي، او واحد وين يروح. كيما يقول لك الواحد كي يكبر ومنا يولي اكيد يولي لبلادو. Voilà، donc بلادك بلادك مهما يكون. Donc كيفاش تاقلمت؟ بالسيف عليا نتاقلم، راهم الناس ما عندهمش كواغط وتاقلموا، كيفاش انا بكواغطي nationalité française وما نتاقلمش يرحم باباك. Donc الحاجة اللي زادت عاونتني باش نتاقلم اكثر انه ما نحش روحي برانيه، ما نحش روحي نحس روحي française، parce que mes papiers sont français. يعني كي تجيبي لي قاوري ولا قاوريه وعندها الكواغط كيما انا، يعني la même chose، passeport rouge، passeport احمر français européen، nationalité، je veux dire carte d'identité française، donc واسمو شهادة الميلاد فرنسيه، نهضروا على شهادة الميلاد فرنسيه، donc l'acte de naissance. وانا ما خرجتش l'acte de naissance تاعي من الجزائر، نخلصها نخرجها من فرنسا parce que نازله فرنسا، donc c'est pas pareil، ماشي كيف كيف. وتان ايه، donc voilà، هذه حاجة تخليني نحس انا كي نشوف الكور نحس ما حش باللي انا مغتربه ولا مهاجرة ولا immigrée ولا. Pour moi je suis pas immigrée، انا راني في بلاد اللي هي بلادي، لانه عندي كواغطي، je suis française de papier، de naissance aussi. Donc زدت هنا، مسقط راسي هو فرنسا وكواغطي c'est des français، donc je vois pas، donc ما نحش روحي القاوري ولا القاوريه ولا النصارى ولا يعني je veux dire القور، ما نحش différence بيني وبينهم à part الدين، يعني نحس روحي كيما هما française ولكن ديني مسلمة. Voilà، وكاين بزاف bien sûr مقور استسلموا. Voilà، هذه علاش على هذه اللي تاقلمت، parce que je suis née en France aussi، زدت في فرنسا وما نحسش روحي مغتربه، لا علاقه. انا je suis pas immigrée، انا je suis française en France، je suis chez moi، انا راني في بلادي. Voilà. كاين تاني سقساوني قالوا لي شحال في عمرك. C'est vrai، انا ما نديرش عمري، je fais pas mon âge، انا من جيل الثمانينات ولكن ما نديرش العمر تاعي الحقيقي، وانا على بالي بهذه. علاش؟ Parce que قلبي مليح، هذا هو السر. السر نتاعي هو انه قلبي مليح بزاف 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 وما يعرفش يكره، ما ونيه وحشيشه طلبه معيشة، وما نادي حتى واحد، وما نحبش اللي يدخل لي في حياتي برك، ما نحبش اللي يدخل لي ويقيس لي الحرية الشخصية تاعي ولا. Voilà، sinon الحمد لله tout va bien، ça va، sinon tout va bien الحمد لله. السؤال تاع شحال عندك دراري؟ عندي 3 enfants، 3 اطفال. الكبيرة في عمرها 18 سنه. Oui، علاش 18 سنه؟ Parce que تزوجت صغيرة وزيدتها ثان ولدتها وجبتها ان شاء الله الحمد لله صغيره، تكبر معايا. و deuxième garçon، الطفل الثاني هو هارون في عمره 13 سنه، الله يبارك. والاخر الاخير الطفل le plus jeune، le plus petit، le tout dernier، يونس اللي عنده ما شاء الله عليه 8 سنين، 8 سنوات، 8 ans. و voilà، ربي يخلي لي وليداتي ويحفظهم لي، وان شاء الله نشوفهم في اعلى المناصب، وربي يفرحني بهم ويخليني ليهم. وعندنا مهمه، une mission في الدنيا هذه، on doit compléter notre mission، اننا نشوفوهم يكبروا ونزوجوهم ونفرحوا بهم ونشوفوا وليداتهم ان شاء الله. ربي يطولنا عمرنا ورزقنا الصحة ونشوفوهم حتى يكبروا ويتزوجوا وليداتهم ان شاء الله ونفرحوا بهم. ربي يخليكم وليداتكم ان شاء الله، وان شاء الله تشوفوهم في اعلى المناصب وتفرحوا بهم وتزوجوهم وتشوفوا وليداتهم وان شاء الله يا ربي، كما نتمنى ليا نتمنى لكامل الناس. Voilà، عندي 3 دراري والحمد لله، زينة الحياة الدنيا الأطفال. Bien sûr ما ننساش اللي ما عندوش دراري ربي إن شاء الله يرزقه، اللي راهم محرومين من الذرية ربي يرزقهم إن شاء الله. فقط كثروا الدعاء وصلوا وتسبوا، قال لك تسبب يا عبدي وانا نعينك. Donc الانسان اللي ما يتسببش، ما لازم الانسان يدير les démarches، يتسبب، يتعالج، يتبع حتى اللي ربي ان شاء الله يرزق. Voilà البنات، تحضيرات الديكور تاع المولود النبوي الشريف. Voilà، كيما راكم تشوفوا الشريبه الله الله جات ما شاء الله، باللحم بقري، بالفداوش كما حنا نقولوا لها vermicelle، poulet rôti، مع شوية خبز عادي في بلدي، مع الماء عادي ب limonade، اللاتاي او الشاي، voilà، منعنع بالنعناع. هذا ما كان شوية حلوة مخلطه فيها goût تاع vanille، وكاينه تاع شوكولا، وكاينه تاع حلوة فيها cerise ولا ال fraise. voilà، والشمع كل واحد واش تمنى، شمع خضوره حموره وبيوضه كيما البلاد عادة زمان. ولكن والطمينه هي عروسه المائدة في المولد النبوي، و bien sûr مولد حفلة دينيه. وصحة مولودكم، و voilà، bye bye.